سلام سلام خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. انا الحمد لله راني في نعمه. جيت اليوم نديكم معايا جولة سيتي شوب، بعض لقطات من روتيني. كما راكم تشوفوا، نضت الصباح، شربت قهوتي، غسلت وجهي، شربت قهوتي، وجدت قشي تاع الحمام. رحت نضت الصباح بكري، رحت دوشت وجيت بالخف. وبعد ما جيت درت الماشينه، كما راكم تشوفوا درت القش في الماشينه الدور، غسلت الطابيات، ومن بعد طلعت ل chambre تي، كما راكم تشوفوا خملتها، راهي كاع مروبله، خملتها، رفدت الفراش تاعي، بدلت الفراش تاعي، خملت البونك تاعي كما راكم تشوفوا. قلعت هذيك الكوفرطه وعاودت فرشت واحدة اخرى، راني نفرش فيها. ومن بعد هنايا جيت نقلع هذاك ال tapis تاع ال chambre وعاودت فرشت واحد اخر. راني نسيق في ال chambre، رفدتو راني نسيق فيها. هذو بعض لقطات برك من اليوم تاعي شاركتهم معاكم. هنا بعد ما سيقتها فرشتها، فرشت هذا ال tapis، عاود فرشت هذا كما راكم تشوفوا، مسحت كاع الغبرة. ها وين البونك تاعي بعد ما فرشتو. ما كانش عندي شغل بزاف اليوم، في هذا اليوم غير شوية شوية خملت، غير شوي شوي. وهنا يا خياتي جا وقت التفحفيحه، فحفحتها بشوية تاع ريحه كما راكم تشوفوا، مزيان نقالو كان يبقى. وها ال couloir فان بعد ما سيقته، والصالو كان مخمل، ما كان مرتب، ما درت له والو. قلت لكم ما عنديش اللي ما ندخلوش ليه بزاف. هذه هي خياتي، زدت رشيته بشوية تاع ريحه. وهنا خرجت للحويش، كنت نسقي في الورد كما راكم تشوفوا، لازم الورد فن نعطولو حقه. وهنا كملت واني نشرت الكسوة تاعي بعد ما غسلتها نشفتها، انا نبغي نشفها باه ندخلها بالخف. ومن بعد رحت انا والزوج تاعي، رحنا لسيتي شوب كما راكم تشوفوا، شرينا شوية تاع حوت، صبنا عنده الحوت جديد حاطينه، راهم علامة في سيتي شوب. والله اللي تسحقيها تصيبيها ثما، رجعوا يبيعوا كلش، من الخبز من الحوت من اللحم، من اللي تحتاجيها تصيبيها ثما. هنا يا خياتي ديتكم جولة معايا، راني نوري لكم بعض اللقطات داخل من السيتي شوب. تعجبني انا سيتي شوب، فيها كاع الصوالح اللي تسحقيهم، مستلزمات كاع اللي تسحقيهم تصيبيهم، حتى الافريشه، الماكلة، كاع اللي تحتاجيها تصيبيها. هنايا يبيعوا لك crêpes و gâteaux، حلويات كما راكم تشوفوا. صورت غير بعض اللقطات، خفت نصور الناس اللي ثما ولا. وهنايا اللحوم، وهنايا المخبزه اللي داروها، وهنا كاشير فرماج. شريت شوية شوية صوالح اللي خاصيني، ما كانش خاصني بزاف صوالح. بغينا نروحو ندورو وخلاص، رحنا ضربنا. هنايا يبيعوا ال yaourt fromage، هنا صبناهم يبيعوا في الحليب، جبنا شكارات تاع حليب معنا وجينا. وهنا طلعتكم من الفوق الطابق الثاني كما راكم تشوفوا، يبيعوا فيه الافريشه، يبيعوا الملابس تاع الاطفال، الماعين. اللي تحتاجيها قاع تصيبيها فيه. ويعجبني من ذاك يديروا بعض التخفيضات. وهنايا كما راكم تشوفوا الدواح تاع الذراري، ان شاء الله ما يحرم حتى مؤمن، ان شاء الله ربي يرزق كل محروم. عجبني هذا شريتها واحدة من هذه تاع البيض، شريت هذا الطاس الاحمر واحد. وهنايا les thermos. شوفوا ذولي شوب عجبوني. هذو فناجل تاع قهوة، les services، فيه بزاف صوالح. انا صورت غير بعض اللقطات. بغيت نديكم جولة معايا. وهنا صوالح الكاطو كاع، les moules ومستلزمات الحلويات. وهذا chalumeau ال briquet هذه عجبتني، شريت وحده منها ايضا. فيه بزاف صوالح شابين. وهنايا وصلنا ومن بعد جينا فطرنا انا والزوج تاعي كما راكم تشوفوا، ورحنا للدار. وهنايا راني نوريكم في مشترياتي. شريت هذا الطاس كما قلت لكم، مليح تاع هكا حاجة مليح من يتبلع، ندير فيه حاجة مبلع عليها ولا. وهذا الطاس تاع ال mixeur تاع بغرير ولا حاجة. وهذا ايضا plat تاع كوشة هكا تاع قراته ولا. وهذا plat صغير فاني. وهاي تاع البيض اللي قلت لكم شريتها، مليحة ترفد البيض. وهذا الطباسه شريت زوج كبار وزوج صغار، مليح تاع طمينه ولا حاجة. شوفوا كيفاش دايرين. وشريت شوية تاع زبيب وشوية تاع عينه. وهاي ذيك البريكه اللي قلت لكم عليها تاع ال chalumeau. خمارة تاع الكاطو، خمارة تاع الخبز، وال thon والسائل كان خاصني في الدار، وحده تاع السمن ولا crème fraîche. وهذا Aigle نبغي نخدم به للاواني، وصابون، وفرماج هذا تاع موتزاريلا، وبطا تاع جلبانه كما راكم تشوفوا. وهنايا شوية تاع بوزلوف شراه الزوج تاعي، بوزلوف تاع البقري. وهذا اللسان يا يما وشعال كبير لسان البقرة. واه هذو سنانها. وشوية تاع les abats. وهذا pamplemousse جابو، وربطه تاع النعناع. هذا ال pamplemousse قلت نعصرو وندسو رمضان ان شاء الله. نديرو عصير. وهنايا هذاك الحوت اللي قلت لكم شريناه، شريت حبيبات تاع حوت نقاهم منا ثما. هذه هي خياتي. شوفوا كيفاش نقاهم منا. وهنايا الحشا درت البوزلوف اللي كنت وريته لكم، جا بزاف بنين وطاب زبدة. اني من بعد ندير لكم الوصفة تاعو في القناة، ويجي معسل، المرقه تاعو تجي معسله. شاهد خياتي في الجنة. وفي الليل درت سهره انا والزوج في حبيبات تاع حلوة كما راكم تشوفوا. هذه هي خياتي، ان شاء الله تكون عجبتكم الجولة تاع اليوم، واللي عجبتها الجولة خلوا لي تعليقاتكم. الى جولة اخرى ان شاء الله. اللي كاينه وريتها لخياتي. هذه هي، ونقول لكم باي.